كوب من هذا المشروب سينظف رئتيك ويساعدك على التوقف عن السعال في أقل من 3 أيام. الصيادلة لا يريدونني أن أخبرك بهذه الوصفة، لذا تذكروا أن تحفظوها كي لا تختفي. للبدء، خذ قطعة من الزنجبيل وقم بتقشيرها، ثم قطعها إلى قطع صغيرة. أضف قطع الزنجبيل إلى وعاء من الماء وإغلها لمدة 10 دقائق. بعد 10 دقائق، أضف حبتين من القرنفل وملعقة صغيرة من الميرمية. غطي القدر واتركه ينقع لمدة 30 دقيقة. في هذه الأثناء، قم بقطع ليمونة إلى نصفين وأعصر عصيرها. أضف عصير الليمون إلى الخليط، ثم أضف ملعقة صغيرة من القرفة. اشرب كوباً كبيراً من هذا المشروب 3 مرات يومياً قبل الوجبات، وستتخلص من السعال في أقل من 3 أيام.